ال pilote في ال sept places. اليوم خدمنا لكم pilote في ال اللي خرج قوه، الله يبارك. واش نقول لكم، ال matelas toujours مخدوم بال D30، ال accoudoir هنايا مخدوم بال hêtre، les pieds كذا ومثليه، دير لهم les coussins اللي خرجوا شابين بزاف، فيهم deux couleurs. عليكم خاوتنا، وهاي deuxième couleur تاعو اللي خرج قوه، الله يبارك. هاوليكم خاوتنا بال anti-tache premier choix. هنا الفرماجه تاعو مقسومه، الله يبارك. وش نقول لكم خاوتي خواتاتي، حنا اهل الثقة دائما كاين باش جديد. ال pilote هذا اللي خرج قوه، الله يبارك. وش نقول لكم، السعر تاعو اللي درناه 10 ملايين و800 برك خاوتي، وان شاء الله تجوا عندنا وزيدوا تشوفوا pilote L هذايا اللي خرج قوه، الله يبارك، وخرج روعه. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم، دائما نقول لكم زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا رانا في الخدمة. سلام.